عادي والله بعمل حاجات الدنيا نجوميه. هات الستاند بتاع التصوير يا ماجد. كلوة ولسان وصابونة، ورقة سوستة. نحاول على قد ما نقدر ان شاء الله نعملها له على البارد باذن الله. هات الستاند بتاع التصوير معاك يا باشا. يعني ممكن على حسب والله لسه بادئ في العربيه حاجه والله باين كده رقص عمال يهز العربيه. ماشي هندسه، الله ينور عليك هندسه. بس بس يلا والله.
خلاص